هاي بنات، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم مع تحليل برنامج قسمة ونصيب معانا ايوب، الايوب المعروف بهذيك الكلمة اللي يقولوها في المغرب، ايوب الهبيل، والحركات تاعه المضحكة. يعني انا نشوفه بانه هو انسان صريح بزاف لواحد الدرجة ما تتخيلوش، ونشوفه بانه هو المشارك الوحيد اللي راه داخل بالشخصية تاعه الحقيقية، وعلى ذلك هادوك الصفات وهادوك الحركات خرجوا من عنده حركات لا ارادية. يعني هو ما راهش موالف ولا ماشي من الطبيعة تاعه يتعايش مع ناس منافقه، مع ناس كما يقولوا هما تلحس الكابا، يعني ناس يمثلوا، الناس يلعبوا الادوار، الناس منافقين يهضروا هاك يعاودوا يهضروا هاك. هو انسان جاي direct داخل بالشخصية تاعه الحقيقية، هذاك النفاق ولعب الكارطه وهذوك الامورات هو ما عندهش معاهم. نشوفه انسان صريح وانسان حقيقي من الداخل، وانسان اللي على قلبه على لسانه. وتعجبني الشخصية تاعه بزاف، نحسه انسان متربي وتاع همه وقيمه. ما بالك شفتوا الترند الاخير اللي راه صاري اليوم، كيفاش استقبل ايمان وجاب لها الشوكولات، والطريقة اللي يعني حسن الاختيار وال qualité تاع الشوكولات اللي جابها، باش تشوفوا باللي المظاهر خداعة. malgré هو يبالكم مهبيل ويدير حركات، بصح من الداخل طفل صغير، يعني هكا bébé، يعني انسان ما يحبش المشاكل، انسان calme، انسان حقيقي على طبيعته، انسان قلبه طيب صريح، ماش كابر كيما نقولوا حنايا في milieu، يعني بيئة منافقين يدوا الهضرة ويجيبوا الهضرة. هو انسان direct. العلاقة تاعه مع خلود نتمنى انها تستمر، parce que même خلود كنت تشوفوا باللي يضحكها، malgré بالك نتوما يبالكم بهلول ولا يبالكم يدير حركات، يعني شوية نكونوا اذكياء. هذا برنامج وفيه ضغط، يعني الانسان يوصل لواحد المرحلة ما كانش يقارع، يعني تخرج من الشخصية تاعه، فهمتوني؟ مرات الانسان يدير امورات بدون يعني لا ارادية مع الناس اللي يعيش معاها، مع الامورات وراء الكواليس، ماشي كيما امام الكاميرا. انا نتمنى تكمل العلاقة تاعه، ويعجبني بزاف، راجل ونص تبارك الله عليه. هذا هو الرأي تاعي في أيوب. نتمنى كون جابلك غير 10% كيما كيفه، يعني ناس حقيقيين واللي على قلبهم على لسانهم. كنت تشوفوا قال الروبي قالها بلي نتيا كيما صوتي عليا انا، قالها يعني رجحت لك التصويت، باش تشوفوا باللي انسان يعني ما يحقدش وماشي داخل يعني هكا باش يمثل، malgré هو برنامج تمثيلي وقاعد يخين على الشهرة، بصح الانسان من يكون على الحقيقة تاعه يعني احسن. انا هذا هو الرأي تاعي. bye guys.